تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي لحمة بعجين. إيش؟ عجم مصغر أو صغير، لأنه إحنا بنحب دائما يكون في جاهز عنا، الواحد يقدر يحط زته ياخده على المدرسة، ياكله، ينقرش عليه بدون ما يحكي القطعة تاعتي أكبر من القطعة تاعتك وأصغر من القطعة، خلص بتاخدها وبتكملها. هي أخذناها من وصفات من بلاد الشام. العجن تبعتها ما فيها خميرة، فما بتنفش، بس بنعمل تفعيل جلوتين. هي بنحط طحين وملح ونحركه كمان، مش بس بنحطهم ونحركه كمان، يعني مشان بس يكون واضح. والملح طبعا مش بس للطعم، برضه لتفعيل الجلوتين. وهلأ بدنا نحط لبن، أو زي ما بيحكوا أصدقائنا بمصر لبن الزبادي. وهلأ بدنا نبلش ندعك في العجنة. هلأ حسب الحاجة، زي ما دائما بنحكي لكم، حسب الطقس، الحرارة، الرطوبة. هون تقريبا 3/4 كوب مي، شوي شوي. فبتضلك تراقب العجنة انه قديش بدها مي، بدهاش مي. يعني صراحة هلأ مرتي ما بلشنا لحد وصلنا هون عم بتصير معها دكتوراه مزدوجة بالجلوتين والخبز والعجن. فكل اشي بتقعد تنتبه عليه، مش بس يعني اللي بتتعلمه، برضو بتطلع كيف عم بتأثر وكيف بتغير وكيف بتعدل. هلا هنا بنحط الزيت، زيت زيتون. فهي حابة عن جد تفيد الكل بكل اشي بتتعلمه، تعطيكم اياه هون هيك خالص. مثال يعني الزيت اخر اشي بنحطه، ليش؟ الزيت بيأثر بشكل سلبي على تفعيل الجلوتين، فبنحطه اخر اشي، بنحتاجه بس ما بنحطه اول اشي، بنحطه اخر اشي. وهلا هون بالوعاء حطينا شوية زيت بس مشان ما يلزق، وبنترك العجنة تريح شوي. هلا نبلش باللحمة. كيلو لحمة مفرومة فيها دهن، بدنا نضيف عليها بصل مفروم ناعم ناعم ناعم. لاحظ كيف هون عم نقسمه كتير صغير. هلا في بعض الناس ممكن يحطوا الخضرة والشغلات هاي بفرامة. المشكلة الفرامة بتطلع العصارة تاعت الخضرة، وبعدين بالأخير بصفوا العصارة من الخضرة مشان رح يصير كتير في مية. فإحنا ضد هاي الشغلة، لأنه بدنا العصارة فيها كتير فوائد، بدنا نحاول نخليها بالخضرة نفسها. فنفضل إنه نفرم شوي شوي، ولا نقعد بعدين نقيم العصارة تاعتها. فالبصل، الفلفل الخضرة، الفلفل الحمرة، كلياتها بنفرمهم صغير صغير. بهاي الطريقة ما بتطلع العصارة منه، وما بنضطر نقيم العصارة. إذا عم بطلع معك عصارة كتير، خفف الخضرة، ما مش بعدين تقيم المي منها، لأنه المية هي الفايدة اللي فيها. إذا قمت المي بضل بس الفايبر، وفيه يعني فوائد بس مش زي المواد اللي جواته. هلا بعدين حبتين بندورة مقشرة. كيف بتقشر البندورة؟ هذا سؤال كويس. بتقدر تحطها بالمية المغلية، بتقدر تقشرها عادي إذا كنت بتقشر الخيار، أكثر من طريقة. وهلأ هون بدنا نحط نص ضمة بقدونس صغيرة، بس بدنا الورق، ما بدناش باقي البقدونس. وبرضه بدنا إياها ناعمة ناعمة. إذا ما بتعرف هذا، روح اتدرب على التبولة بعدين تعال عنا. بعدين بدنا أوراق نعنع. طبعا حماي قلنا له بدنا يزرع نعنع، صار يطلع لنا نعنع وين ما تطلع، بتتحرك بأي محل في الحديقة في نعنع عم بطلع فوقيك وتحتيك. فكتير سهل، بس بتحط ايدك برا الشباك بتلاقي لك حبة اسمه تنتين نعنع. بعدين بدنا شوية توم. وكمان مرة زي ما قلت لكم، لاحظوا عم نفرمه فرم. أنا بلاحظ صراحة الفرم الصغير للتوم والشغلات هاي بتفرق من إنك تفغصه. مش إنه أحسن ولا مش أحسن، كل واحد بحس إله نكهة وطعم وبناسب أكلات معينة. هلأ عنا معلقتين، معلقة دبس
للبندورة، وواحدة للفلفل، ونص معلقة ملح صخري أو بحري. وبعدين بهارات مشكلة، طبعا البهارات بتختلف، في يعني احنا بنستعمل 7 بهارات، في ناس 5، في ناس 3 في بهارة. بعدين شوية فلفل أسود. احنا هاي الخلطة كتير بنعتمد عليها يعني بمعظم الأكلات تبعونا. ونبلش هلأ ندمج كل المواد مع بعض لحتى يصير عنا قوام متجانس. فلاحظوا كيف ما في مية عم تنزل منها لأنه فرمناها، فبتحافظ على الفيتامينات والمعادن الموجودة بهاي الخضرة. هلأ إذا أنتوا كنتوا زي زوجتي بتطلعوا الميزان وبتقعدوا تقيسوا حبة حبة قديش الوزن تبعها، وبتحركوا الميزان كل فترة وفترة، وراح تطول معكم الشغلة صراحة. فأنا لو أنا اللي عم بشتغل ما راح أسوي إني أدور على 27 جرام اللي راح تطلع كل حبة. يعني ممكن تمسك بإيدك وتحط على اليمين وخلص، بس لا، إحنا عنا حبة حبة بتطلع 27 جرام كل واحدة، مشان هيك بالأخير بطلع عنا الإنتاج ممتاز. وهي من الأوقات القليلة اللي راح تلاقي مرتي بتحط شوية طحين على الكاونتر وهي عم تشتغل، لأنه معظم الوقت تستعمل هي زيت الزيتون، بس هون قررت تستعمل. بس شوف قديش قليل يعني يا دوب بتنفس. وترقه بأصغر مرق، لأنه هي كل حبة أقل من يمكن 10 قروش. 10 قروش لازم كان نسويهم، نحط 10 قروش جنبها نشوف قديش حجمها تطلع. وهلأ شوي شوي بنمسك اللحمة وبنحطها عليها، وإحنا عم ندفش فيها أو بنضغط فيها على العجنة بنفس الوقت. لحتى نعبي السطح كله. هاي أول حبة سويناها، رح نحطها بالمقلاية ونغطيها ونبلش بالحبة الثانية. لسه في طحين من الحبة الأولى، يعني ما تخافوش. والمرق لساته السامبل، شوفوا ما أصغره، قد ما هو الصغير بأصبعين لازم تمسكه، لأنه فيش مجال أكتر من هيك. نفس المبدأ، نمسك اللحمة ونبلش نحطها على سطح العجنة. طبعا اللي بحب يلبس الكفوف مشان ريحة اللحمة ممكن، أو إذا ما بدك ما في مشكلة. هاي تشوفوا هون، لما تشوفوا اللحمة تغير اللون تبعها، اعرفوا انه لازم تشيكوا انها خلصت، ولا ما خلصت ما بدك اياها ننحرق، وما راح تطول هي كتير. واذا عندك اكتر من مقلاية تشتغل عليها. طبعا هذا بعد عناء كبير انه لازم نشتغل على اكتر من مقلاية. هلا احنا قبل التقديم بشوي صغيرة بنحب نحطها بالفرن بس هيك تتحمر نقطة. يمكن ما مش الكل بيسوي هاي الحركة بالمنطقة، بس احنا حبيناها كإضافة من عنا مشان نحط عليها نكهة المزمز وصحتين يا شباب.